البنات، رجعت لكم من جديد. كنتمنى تكونوا بخير وفي الف خير. رجعت لكم في قناه اركا فاشن ستايل. اللي كيشوف القناه لاول مره كنتمنى منه يتابونا عندي ويفعل الجرس باش هكا يوصلوا كل جديد. اليوم ان شاء الله غنفصلوا مجموعين واحد الكسيوه صيفيه غزاله بواحد التويب مزيون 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 بزاف. دونك اليوم غنفصلوا واحد الكسيوه ان شاء الله اللي هي تركيه طوندونس، واحد الموديل تركي طوندونس خارج بزاف، كيتباع في بزاف المحلات التجاريه. كنتمنى تبعوا معايا الفيديو للاخر وكنتمنى ينال اعجابكم. دونك غادي نبداو على بركه الله. دونك انا عندي هنايا التويب ديالي، دونك خديت 2 متر ونص. هي الصراحه هذا هو العبار باش تنخدموا الكسيوه الا كانوا فيها الكميمات ولا كان فيها الكلوش. دونك هاد 2 متر ونص ديال التوب. دونك غادي ناخذ التويب ديالي كنطويه على الطول هكا الحاشيه مع الحاشيه على هذا الشكل. هانتوما غادي تشوفوا الحاشيه ديال الثوب مع الحاشيه هكا. هاد الكسيوه هادي غتكون فيها القطعه في الصدر، يعني غيكون فيها لاستيك. الا عرفتيو ديك الموديل د الكسيوات كيكون فيهم لاستيك في الصدر. دونك كنطوي التويب ديالي بحال هكا وغادي نحطو فوق لو بلون تاع لو طرافاي هكا هكا. حاول باش ما يطيحش ليا. لما غنحتاج غير هاد لابارتي الفوقانيه باش نصاوبو الصدر اللي حد هنا من هنا للكتاف للصدر فين غادي تكون عندنا القطعه. دونك تنقادو ديما كيف قلت اساس الفصاله هو تقادي الثوب. هاد الثوب ما كيحتاجش تصلحيه اولا تشربيه لان الكريب ما كيشربش، واخا غادي يفسد ما كيشربش. دونك ديما العبار ديالي كنحطو حدايا و بيان سور لا كري باش غادي نطراسي السنتيم ديالي المقياس ديالي. بالنسبه للمبتدئات يمكنلهم تشريو المسطرات ديال الفصاله، راه وريتهم لكم في الفيديو ديال الباترون الاساسي كيفاش دايرين تشريوهم عند مول الخيط اولا اللي كيبيع لوازم تاع الخياطه والفصاله. دونك كتجي للثوب فين عندي مطوي، ديما الفصاله كتكون من الناحيه المطويه تنقولوا لها لا بليور. هاد الجهه مطويه وهاد الجهه كتكون مفتوحه كيف كتشوفوا. هنايا مفتوح الحاشيه الثوب وهنا مطوي. دونك غادي نجي غنعبر لو بوست ديالي من راس الكتف حتى للحزام. لو بوست هو 44، ديما كنزيد 2 سنتيم بالخياطه يعني 46 فين غادي يكون لاستيك. دونك هاد لابارتي هي اللي غنفصلو فيها كيف قلت، فين غادي نفصلو الامام نتاع الكسيو. فوالا دونك غادي نقطعها على هذا الشكل باش تجي الفصاله ساهله. دونك لو ريست ديال الثوب غادي نجمعو لان غادي نحتاجو باش غادي نفصل به. غادي هنايا وغنجي معكم هذيك 46 اللي خدينا ديال الثوب غادي نقسموها نطويوها هكا بليتو عفوا على جوج كيف كتشوفوا معايا. غادي نقرب لكم باش يبان لكم الشرح واضح. دونك طوينا هذه هي 46 اللي خدينا غنطويوها على جوج على هذا الشكل. ديما هنا مسدود هنا محلول وغنبدا نحط العبارات ديالي السنتيم ديالي ها هو. دونك ديما قلنا تناخد من هنا من الراس ديالي واحد 2 سنتيم هابطه فتحه الراس. ترجعوا للفيديوهات السابقين غتلقاوهم كنهبطوا بجوج وكنزيدوا ب8. كنطرسوا فتحه الراس على هذا الشكل. هنا عندي الثوب ما مقادش التقطيعه غادي نقلبو هكا باش يجيني كاع الطريفات مقادين. دونك قلنا 2/8 جوج هابطين و8 من هنا لهنا هكا على هذا الشكل هذا. من بعد تنجي لهنا وتنعبر لا بواترين ديالي. دونك لا بواترين عندي 1 متر و13 في العبار د السيده، يعني خصني نقسمها قلنا على 4.
ديما لا بواترين كتقسم على 4. دونك 1 متر 13 نقسموها على 4. غتعطينا 22. انا غندير غير 28 في البواترين باش ما تجينيش هاد الفتحه اللي هنا كتكون، باش ما تجيش عريضه في التركيز. فوالا. دونك من هنا لهنا هبط بلا بواترين على 4. من هنا لهنا غندير لا بواترين نفس العبار زائد سنتيم د الخياطه. ديرو 30 سنتيم. دونك لا بواترين على 4 عندي 29 وغندير زائد سنتيم د الخياطه هي 30. نجي هنا للراس غندير كتيفات. دونك كتيفات عندي 42 هي 22 زائد سنتيم د الخياطه هي 23. تنعبروا الكتف من هنا لهنا. الكتف هادشي كله صراحه التطبيق اللي كندير معكم راه كاين في الفيديو نتاع الباترون الاساسي د الفصاله والخياطه، غادي نخليه لكم في صندوق الوصف. دونك تنهبطوا ب4 سنتيم هنايا في العبار فين خدينا هذا، وتنديروا واحد الخط هنايا هكا. هنا كنطراسي بواترين اللي درت، كنمشيو على هذا الشكل هذا، نحطو داك الخط. غندخل بواحد سنتيم. هنا عندي الكسيوه مسدوده من القدام، دونك غادي داكشي باش طويت الثوب على 4 وفصلت 1 سنتيم. هنا غندير التقويره ديال التركيزه البنات. كنتمنى يكون الشرح واضح ويكون كيبان لكم. باردون. دونك هنا دونك درت تقويره فتحه الراس، هنا عبرت البواترين، وهنا درت التركيز ديالي. فوالا درت 1 سنتيم باش دخلت، وغادي نفصل هذا. هنا تنعبروا الحزام. هنا خلاص راه عندنا عبرنا من هنا الحزام. هنا غنعبروا عاوتاني 30 سنتيم لو كونتور دو بواترين دو فونتر، وغادي ندير واحد التقويره هكا وغادي نهبط. دونك غادي نقطع هذا الشيء وغادي نرجع لكم. فوالا البنات، هنا قطعت هنايا كما كتشوفوا. هذا لو بوست نتاع الكسيوه اللي قلنا غادي تجيب بالقطعه في الصدر. دونك هنا غيكون لاستيك باش عاد غنفصلوا الجزء التحتاني. دابا هنا غنجي باش غادي ندير التقويره نتاع الامام. يعني عندي هنا جوج طريفات كما كتلاحظوا، عندي القدام وعندي اللور. دونك فوالا. دونك تنحيدو طريف واحد تنخليوه للظهر وكنقورو القدام بيان سور، هو اللي كيجينا فيه التقويره ديال باش كيدخل الراس. دونك تنقاد مزيان التويب ديالي. كيف كنقول لكم دائما الاساس في الفصاله هو تقادي الثوب، تكوني ضابطه العبار. المقاسات ضروري في الخياطه والفصاله. الا ما كنتيش كتعرفي تاخدي العبار مزيان جوست، ديما كتخرج البياسه الله يستر ماشي هي هذيك. دونك هنا غادي ندير غنحل واحد 10 سنتيم بركه. هنا انا غندير كولغون لان السيده ما بغاتش يجي مفتوح بزاف بحكم انها دايره الفولاغ. هنا قورت دابا التقويره. دونك هبطت من هنا ب 10 سنتيم. دونك في التقويره نتاع الظهر اللي كيكون الخلف تنهبطوا بجوج سنتيم. في الامام تتهبطي بشحال ما بغيتي على حسب التقويره ديالك، شحال بغيتي يكون فيها. بغيتيها تكون نازله يعني الصدر عريان، ولا بغيتيها تكون داير. دونك هنا غادي نجي عندي هنايا غندخل بواحد 2 سنتيم اولا 1 سنتيم ونص. علاش؟ باش كيجيني الامام كيجيني مقاد التقويره، ما كتجينيش هنايا مخنشه، داكشي كيجي مخنش. دونك تندخل بواحد شويه نقادو
يجي داخل شويه على الظهر. فوالا دونك هذا الامام ديالنا كما كتشوفوا باش تبان لكم رؤيه واضحه. ديما لي شوت نتاع الثوب حاولوا تخليوهم لان غادي تحتاجوهم. فوالا هذا الامام وهذا من طبيعه الحال الخلف ديال الكسيوه ديالنا. دونك انا هنا فصلت لو بوست، غادي نقاد الثوب ديالي ونرجع باش نفصل معكم الكسيوه لا جوب اللي كتجي لتحت. اذا غادي نلصقو هنايا بلاستيك باش غادي تجينا الكسيوه ان شاء الله. هانتوما البنات دونك هنا انا قديت الباقي ديال الثوب اللي بقى لي. كيف قلت لكم خديت جوج اونص ديال الثوب، خديت 46 باش نخدم العبار. خديت من العبار من الكتاف حتى للحزام ديال السيده. دابا من الحزام حتى لجهه حيت كيف قلنا هاد الكسيوه فيها 3 ديال الطبقات، غيكون فيها لاستيك في الصدر وغتكون فيها القطعه جهه الركيبه باش غنديروا لو فولو. دونك هنا غنعبر القياس من الحزام لجهه ديما الثوب مسدود هنا، الثوب مفتوح هنا الحاشيه على الحاشيه، وديما الثوب على الظهير ديالو كنقادد كيف قلت قبل ما نضرب المقص وقبل ما نطراسي بالطباشير ديالي كنقادد ديما. دونك غادي ناخذ العبار اللي خديت على السيده من الحزام جهه الركيبه هو 63 سنتيم. ديما كنا كنزيدو 2 سنتيم الخياطه هي 65. دونك هاد لابارتي هادي غتقطع هي باش غادي نخدمو كيف قلت العبار ديال من الحزام لحد الركيبه. من الركبه لتحت البنات غادي يكون لو فولو، يكون بحال الفورور. غادي نقطعو هكذا. هذه الطبقه الثانيه نتاع الكسيوه ديالي غنحتفظ بها غير هكا. جوست غادي نحيد غير الحاشيه هذه اللي عندي هنا بيضه باش ما تبانليش في الخياطه، وكيبقى الخدمه ديال الماكينه هي اللي كتبقى. بالنسبه للاخوات اللي عندهم ماكينه الخياطه بغاو شي استفسار مرحبا على الراس والعين، خليو لي ميساج ديالكم في الكومونتير وانا ان شاء الله غادي نجاوب عليه. دونك هذه الطبقه الثانيه اللي قلنا ديال الكسوه. دابا غنحيد لي مونش هما الاولين واللي بقى لي غندير به لو فولو، يعني على حسب لان الكميمات ضروري يتحيدوا هما الاولين باش عاد اللي بقى لي غنخدم به لو فولو. دونك بالنسبه للكميمات كنطوي الثوب على جوج، ديما هاد الجهه مفتوحه ها هي الحاشيه على الحاشيه. قلنا انا كنكرر سمحوا لي ولكن مزيان قال لك الانسان تعاودي له باش هكا تيفهم. فوالا دونك الطول الكمام ديال السيده انا عندي 58 مع اضافه 2 سنتيم الخياطه بيان سور كتولي 60. السيده بغات لاستيك في الكميمات دونك غادي نخلي 2 سنتيم اولا 3 باش نطوي لاستيك. فوالا دونك كي قلت ديما نحيد الكمام واللي غيست غندير به لو فولون اللي بقى لي ديال الثوب. فوالا دونك الكميمات هنا انا راه ما هدرتهم لكمش في التخاصاج ولكن كنتمنى تتبعوا معايا ويبانوا لكم هنايا. انا غادي نقرب ليكم باش يبان لكم. دونك فوالا البنات هنا عبرت 63 ديالي لكم باش نخدم اليز. غادي نقطعها باش نقرب معاكم تشوفوا الطريقه تاع الكميمات. هنا شكون عندي الثوب ديما هنايا مسدود، هنايا ديما مسدود. نحاول نقاد التويب ديالي. فوالا دونك من هنا لهنا طول لكم من هنا لهنا الطول تاع الكم ديالي شحال غنبغي الطول الكم ديالي اولا ديال السيده اللي غنخدم لها. تنجيو هنا للراس نتاع
لكم وتنعبروا البواترين على 4. مثلا عندنا البواترين. دونك فوالا البنات، هو الطريف اللي غندير به الكميمات. هذا لي شاط لي غيبقى لو فولون الفرفر لتحت الكسوه. دونك هنايا غادي ناخذوا التويب ديالنا، ها هو هنا الطول ديالكم دائما من هنا لهنا. غادي نعبر ديك العبار اللي كندير في البواترين اللي عابرين على 4، غنعاود نقسمو على 2. مثلا عندي 28 اللي درت في الصدر، غنقسمها على 2 غتعطيني 14. هو اللي كيكون العبار هنايا. دابا نديرو لكم في الباترون، ونخلي لكم حتى هو الباترون الكمام، نديرو فيديو قادم ان شاء الله. دونك من هنا لهنا حسبت 14. نتاكد دائما، نتاكد ونعاود قبل الضرب ديال المقص. قالك يا تخميمه وتخميمه ولا ضربه بالمقص. دونك هنا عندي هنا البواترين ناقص 3. دائما عندي 28 في البواترين، غنحيد منها 3 غتبقى لي 25. وغتزيد 1 سنتيم الخياطه. وكاينه واحد الطريقه سهله، غادي تاخذوا الطريف ديال الثوب اللي عبرتو اولا هذا اللي خدمنا به لو بوست، وكتجيو لهنا باش يسهل عليكم هذا العبر وتاكدوا انكم درتوا الطريقه الصحيحه. كتجيو لهنا وكتاكدوا واش نفس العبر هو اللي عندكم. الا شديتوا البواترين قصوا منها 4. هنايا هكا كيف كتشوفوا نفس العبار. هذا هو التقويره ديال التركيز. الا حطيتها هنا نفس العبار اللي خديت، عرفتوا واش باين لكم هنا؟ ها هو العبار هنا، حتى هنا خديت العبار، ها هو نحاول نطراسيه. ها هو العبار طراسيتو. الا جيت من هنا لهنا وحطيت الكتف فين غيلصق لكم حدا التركيز نفس العبار، ها هو فين طراسيت. يعني ان لي ميزور هما هادوك. دونك تنجي لهنا ندير واحد 2 ديال الخطوط. نورمالمون غتخدموا نتوما بالمسطره اللي وريتكم في الفيديو نتاع الباترون الاساسي. 2 الخطوط كيتلاقاو في النصف بيان سور، خط هكا مع خط هكا. في هذا المستطيل اللي عندي هنا غندير 2 ديال الخطوط. الخطوط واحد هكا واحد هكا في النصف ديالهم كيتلاقاو. كيكون عندي هاد لابارتي مقسومه، هاد لابارتي هادي مقسومه على 2. كنطلع هنا بسنتيم وكنهبط هنا بسنتيم، وكنجيب وكنحاول ندير واحد لاقي هكا الخطيطات ديالي على هذا الشكل. باترون الكميمه تاع البنات غنديروا لكم واضح في الورقه البيضاء بحال اللي درنا الباترون الاساسي باش يجيكم ساهل. تبعوا معايا التطبيق وديك الساعه رجعوا الفيديو ان شاء الله غنديروا لكم وعاودوا شوفوه باش يبان لكم، لان على الوريقات ماشي بحال على الثوب. دونك هنا غنجيو شتيو كيعطينا واحد الخط على هذا الشكل هذا كيجي هكا. دونك هنايا غادي نجيو لهنايا وغادي نعبروا شحال بغات السيده في الكم. هنايا في الكميم ديالها شحال بغات في الوسع. ديما الكسيوات ما تيكونوش واسعين سورتو الا كان فيهم لاستيك، يعني غالبا تنديروا فيهم واحد 15 سنتيم، من بعد كتجمع بلاستيك. نعبر هنايا 15 في الراس نتاع الكم، وغنزيد 1 سنتيم الخياطه بيان سور. وهنا غنهبط على هذا الشكل. كاينه واحد المسطره كتسهل هذه العمليه، تقدروا تشريوها. انا كيف قلت لكم كنخدم يعني بطريقه ما كنحتاجش المسطره وداك الشيء. دونك تنهبط هكا، نحاول نجيب الكميم شويه دويق باسكو هذا الرومي شي حاجه الرومي ماشي شي حاجه البلدي ما كتبغيش الوسع.
نتوما البنات هنا جبت لكم المسطره اللي قلت لكم غتحتاجوا. انا عندي هنايا مهروسه ليا ولدي بسلامته. دونك هاد المسطره كتسهل عليكم باش تطراسيو هاد لابارتي بالنسبه للمبتدئات. هاد المسطره تتباع عند مول الخيط، كتجيبوها في النقطه فين شديتوا العبار ديال راس الكم مع التركيز وكتهبطوا بها. الا شفتي وانا ديجا هبطت نفس العبار بحكم التجربه. هادو حتى هما غادي تحتاجوهم نتوما كمبتدئات. هذه كتكون طويله نورمالمون، انا حتى هي هرسه ليا الوليد، هذه راه كتكون فيها مترو، غتلقاوها من صحاب الخيط. دونك على بركه الله غادي نقطع الكميم ديالي. وعلى البنات ها هو الكميم ديالي قطعته، شوفوا كيفاش كيجي. نقلب لكم من هذه الجهه، كيجي على هذا الشكل هذا، بحيث ان غادي يركب هنايا باش تشوفوا. غادي يركب هنا في الكتاف ديال هاد لو بوستي اللي صاوبنا د الكسيوه. ها هو كما كتشوفوا نفس العبار، يعني راه لي ميزور مضبوطه وتبارك الله. يعني في الفصاله كان داكشي هو هذاك. دونك فوالا البنات، هذا هو الطريف اللي بقى ليا من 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 الثوب بعد ما قطعت الكمام. لان كيف قلت لك الكسيوه فيها 3 ديال الطبقات. فيها الطبقه الاولى فيها حد الصدر وفيها لاستيك، الطبقه الثانيه حد الركيبه، والطبقه الثالثه كتجي مفرفره، ولا القطعه الثالثه كتجي مفرفره باش كتعطينا داك لو فولون لتحت. دونك هذا طريف الثوب اللي بقى ليا من 2 متر ونص الثوب. بقى لي هذا الطريف فيه 80 سنتيم ولا 81. غنقسمو على 2 باش غندير لو فولون. نقسمو على هذا الشكل على 2. نحاول نشد مزيان. دابا هذا الطريف هذا غادي نلاقيه مع هذا بالماكينه د الخياطه، وهو اللي غادي يعطيني هاد العرض كله. غنحاول نديرو كلوش في الكسيوه لتحت، ونقدر نقص منه بيان سور. فاش غادي نخيط غادي نشوف على حسب شحال بغيت د الكلوش. دائما كنقطع هاد الحاشيه د الثوب البيضاء باش ما كتبقاش باينه ليا في الخياطه. قطع على هاد الشكل هذا. فوالا البنات، دونك هادو هما القطع بثلاثه اللي غنحتاجو في الكسيوه ديالنا. قلنا غنحتاجو القطعه الاولى، القطعه اللي فيها الصدر، القطعه الثانيه من حد صدر الركيبه، والقطعه الثالثه هي نتاع لي فولون. فوالا البنات، كان هذا الفيديو ديال اليوم اللي درنا فيه الكسيوه اللي طوندونس موديل تركي بالفورير بالفريفرات لتحت. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. اللي كيشوف الفيديو لاول مره كنتمنى منه يتابونا عندي في القناه، يفعل الجرس باش هكا يوصلو كل جديد. كنرحب بجميع لي كومونتير ديالكم، جميع التساؤلات ديالكم، وكنتمنى ان شاء الله نلقاكم فيديو جاي بالف خير. شكرا للمتابعه والى اللقاء.